على جميع الأخوة ركاب رفض حزمتهم ولا يقع يوم جن. واللي معه حزام كيف؟ يخليه معه لما نوصل. اللي معه حزام جلد. إذا احتجتم أي مساعدة اتغدى الزر اللي جنب الباب، وإما إنه مقلوع خلاص انتظر ما أجي لك أنا. يا الله استر يا الله. احنا في طائرة أو في نقيل سمارة في طريش. حاسب الله. خليه معاه ينفع. يا كابتن هذا رمى الدنيا. لا انشتي خرج راسه من الطاقة، احنا في بيجو معه. انشي وطي الزجاج. انشي وطي الزجاج يا ابني، احنا في طائرة. رجع الهدوء. يلا. يا سوق صوتك لو سمحت، صوتك هكذا اغنية ولا شيء. صوتك ولا نظرك، اقول لك اهدى يشغلني بلا تذكرة حق انزلك انا. اغنية ولا ما خلك تمشي رجل لا. ركب اخر زمان الرجال الهدوء ولبس الصنادل. اطلعكم الصندوق ولا اطلعكم الصندوق. خلاص ما اقدر، انا ما اقدرش الاحق الناس يتناكعوا ولا ما سكوا.